السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في افضل الاحوال. عارفاكم هاد la période اللي كدوزو منها ماشي سهله. انا ديما كنقولها، هاد la période مور الباك الصراحة كيكون فيها بزاف ديال stress، بزاف ديال les concours، بزاف ديال préparation، بزاف ديال الحوايج، ولكن كلشي غادي يفوت ان شاء الله، كلشي غادي يدوز. المهم هو انكم ان شاء الله تقبلوا في داك المدارس ولا المعاهد اللي نتوما باغيينهم. كنتمنى لكم ان شاء الله كل التوفيق والنجاح. Alors في هذا الفيديو هادي جيت باش نهضر على بزاف ديال الامور مهمه، خصوصا وان كاين اللي غادي يدوز l'ENS في هذا ال week-end وكاين حتى ال concours ديال l'ISPITS هذا ال week-end. Donc غادي نهضر لكم على هذه المسالة هذه، وفي نفس الوقت غادي نهضر لكم حتى على نصائح بالنسبة لاجتياز المباراة ديال l'ISPITS. Donc غادي نهضروا على بزاف ديال الامور. كنتمنى bien sûr انكم تستافدوا le maximum et bien sûr اي اقتراح ديالكم مرحبا به. اول حاجة قبل ما نبداو، ضروري ما انني يعني نعرفكم براسي. كاين اللي مازال ما كيعرفنيش، كاين متتبعين جداد، donc مزيان انني نعرفكم براسي. معكم ابتسام التيدي، اخصائية في تقويم النطق، الخريجه ديال l'ISPITS ديال الرباط، donc المعهد العالي للمهن التمريضيه وتقنيات الصحه. ديما كنواكبكم في التوجيه خصوصا بالنسبة ل l'ISPITS، ومن بعد كنبقى معكم يعني 3 سنوات ديال الدراسه، يعني من les stages، les PFE، les rapports de stage، بزاف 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 ديال النصائح غادي تلقاوهم هنايا. Alors هادشي اللي كاين، donc نبداو على بركة الله. Alors غير واحد الحاجة قبل ما نبدا، بغيت نفكركم بلي غدا ان شاء الله كاين live انستغرام مع 9:30 ديال الليل. غادي يكون واحد ال live شامل اللي غادي نشرح لكم بزاف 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 الامور على l'ISPITS. Donc اللي قدر انه يحضر ويجي يستافد مرحبا. Alors اول حاجة نبدا بها هي ان ال concours ديال l'ISPITS ما غاديش يكون في يومين. كاين اللي غادي دوز السبت صباح، كاين اللي غادي يدوز السبت في العشيه، كاين اللي غادي يدوز لحد الصباح، كاين اللي غادي يدوز لحد في العشيه. هاد la répartition ولا التقسيمه اللي كديرها الوزارة ديال الصحه، donc ما كتصدر تقريبا قبل بيومين من ال concours. لحد الساعة اللي كنصور فيها الفيديو مازال ما صدراتش هذيك la répartition اللي كيكون فيها يعني التفاصيل، يعني التوقيت وحتى الاماكن فين غادي يدوز كل تخصص ولا كل option. Donc هادشي كامل فاش غادي يتحط راه bien sûr غادي نخبركم به، كونوا هانيين. فاش يتحط داكشي غادي نخبركم به ان شاء الله، كونوا هانيين من هاد الناحية هادي. Mais bien sûr كما قلت لكم، كل option انت كدوز، كاين اللي كيدوز السبت الصباح، كاين السبت العشيه، كاين الحد الصباح وكاين الحد العشيه. هادي من ناحيه. من ناحية واحدة اخرى، فالناس اللي غادي يدوزو l'ENS نهار الجمعه، اللي غيدوزو l'ENS نهار الجمعة ما كاينش مشكل، سيرو دوزو les deux concours، دوزو l'ENS ودوزو l'ISPITS. هذا الراي ديالي. اللي غادي يكون عنده نفس ال concours، يعني نفس النهار مع l'ISPITS او l'ENS، هنا غادي تحط شوية المشكل. Donc هنايا في هذه الحالة هذه انا اللي ننصحكم به هو انكم غتحاولوا انكم تختاروا يعني المعهد ولا المدرسة اللي قريبه للميولات ديالكم، اللي قريبه يعني الحوايج اللي نتوما باغيينهم، الاهداف ديالكم، انت شنو باغي تولي. يعني كاين فرق كبير لان جوج ديال les domaines مختلفين، التعليم راه بوحدو والتمريض راه بوحدو. ولكن نقدر نقول لكم كنصيحه هو انكم يعني اذا قدرتوا انكم دوزوا l'ENS و l'ISPITS احسن، mais الا ما قدرتوش يا اما غتصليو صلاة الاستخارة باش تشوف يعني الحاجة اللي غادي يسخرك ليها الله واللي غادي ترتاح ليها اكثر، ولا غادي تجلس مع راسك وغتشوف اين concours انت غتقرر انك تمشي ليه، يعني على حسب الميول ديالك كما قلت لكم. غير اللي ديروا في بالكم يعني كمعلومه، الا بقات الامور غادية بنفس الطريقة اللي غادية بها لحد الساعه، فالاجازه ديال l'ISPITS ممكن انك حتى هي دير بها التعليم. فاش كدير l'ENS راه الاجازة ديالك كتقدر انك دير بها يا اما التعليم يا اما تكمل ماستر دكتور. فاش كدير l'ISPITS ممكن انك يعني تخدم في les hôpitaux، ممكن انك تكمل قرايتك، ممكن تدفع التعليم، تدفع للبوليس، كاين بزاف ديال les concours كيتحلوا. Donc هذا هو الفرق ما بيناتهم. Mais حتى l'ENS راه حتى هي زوينه، زعما ماشي كنضرب فيها، غير كنحاول نبين لكم الفرق على حسب العلم ديالي، يعني والله اعلم. Donc الا لقيتو شي حاجة واحدة اخرى حتى انا فيدوني بها، mais انا هادشي اللي عارفه. Donc كيبقى القرار النهائي راه ديالكم، والله يسخر لكم الامور والله يسر لكم الامور. Donc كنتمنى لكم صراحة الله كل خير ان شاء الله. Donc هادشي اللي كاين. Bien sûr الا كانت عندكم امكانية دوزوهم بجوج من الاحسن دوزوهم بجوج، ما خاسرين والو، من الاحسن دوزوهم بجوجهم. D'accord، voilà. هذا الموضوع هذا نسدو حد هنا وغادي نحلو موضوع واحد اخر اللي مهم اكثر، واللي هو النصائح لاجتياز ال concours ولا المباراة ولا الاختبار الكتابي ديال l'ISPITS. كما نتوما عارفين، كما سبق لي هضرت، فالاختبار الكتابي هو اهم حاجه، اهم مرحلة كيدوز منها المترشح ولا l'étudiant باش انه يدخل يقرا في l'ISPITS. يعني بحكم ان مورا الانتقاء الاولي فاهم مرحلة هي الاختبار الكتابي. donc النصيحة الذهبية الاولية اللي غادي نعطيها لكم هي انه اول حاجة هو انك خاصك النهار ديال ال concours تكون فايق مزيان، ناعس مزيان، مركز، قادر انك تجاوب وانت يعني بكامل قواك العقليه. خاصك تكون كتجاوب وانت concentré على question ب question، ماشي ورقة بورقه، على question par question، يعني على سؤال بسؤال، كتمشي شوية بشوية وكتحاول تجاوب بداكشي اللي انت مقتنع به وكيبان لك صحيح. donc حاولوا الله يرضي عليكم ما تسمعوش لداك، يعني يكونوا des étudiants كيديروا تشاش، كيبقاو يجاوبوا، يقدر يكون واحد المغالطات كتمرر تما، يقدر يكون شي وحدين كيغشوا، هادشي كامل راه ممكن، ولكن نتوما خاصكم تركزوا على المعلومات اللي في دماغكم. شحال من واحد كيغش وما كيدوش. donc حاولوا انكم تركزوا مزيان، حاولوا انكم تركزوا على سؤال بسؤال وتشوفوا السؤال شنو كيقول بالضبط. حاولوا انكم الورقة ديال الاسئلة يعني تكوشيو يا اما بستيلو زرق ولا ستيلو كحل. اذا كوشيتو بقلم الرصاص ولا درتو blanco ما كدوزش في la machine ديال التصحاح. donc حاولوا انكم تكوشيو بستيلو زرق ولا ستيلو كحل وما تفوتوش داك le cadre ديال la case ما تفوتوهش، حيت الا فتية راه السؤال كيتعتبر غلط. donc à éviter كاع ال blanco، راه يقدر يخرج لك على ورقتك كلها. donc حاولوا blanco كاع ما تديوه معاكم كاع. حاولوا انكم تستعملوا ورقة الوسخ هي الاولى، الا ما عطاكمش ورقة الوسخ استخدموا الورقة ديال الاسئله، وما دير يعني داك ال croix الا وانت مأكد من la réponse ديالك، ما غاديش تراجع فيها. وعطيو الوقت الكافي بشوية عليكم، حاولوا انكم بشوية عليكم، ركزوا مزيان، ان شاء الله ما يكون غير الخير، ان شاء الله غادي دوزو مزيان. mais اهم حاجة انك شوية بشوية عليك، l'ISPITS ما كتبغيش الزربه، بشوية عليك، concentre-toi على الورقة ديالك مزيان، سؤال بسؤال. في هاد اليومين اللي بقات صراحة ما باقيش شي حاجة ما غادي تراجع، لان الصراحة المراجعة خصكم تبداوها قبل. راه déjà كنقول لكم بداو بداو بداو. دابا ما بقاش شي حاجة غتراجع من غير انك الا بغيتي تراجع اليوم وغدا راجع ال conjugaison مزيان بالنسبة لل français، وبالنسبة لل SVT ولا les matières الاخرين حاول دير مراجعه للدروس اللي انت ما عارف عليهم والو، ما فاهمش حتى حاجه، حاول تراجعهم شي شويه. بالنسبة لل SVT خصوصا المناعه، الوراثه، الدروس اللي عندهم علاقة بالانسان، حاول تركز عليهم مزيان. et هادشي اللي كاين صراحة الله. بالنسبة للدروس نهار الجمعة انا كنفضل انكم ترتاحوا، ما كنفضلش صراحة الواحد اللي كيبقى يراجع حتى الدقيقة 90، ما كتجينيش logique. متفقه معكم صباح ال concours راجعوا، ولكن نهار قبل تبقى عاد كتشد الوراق وعاد كتقرا وعاد كتقلب، لا، مراجعه خفيفة mais عاد غادي تقلب، غادي تزيد ترون راسك وتزيد غير تتلف وعاد تحس براسك ما قاري والو، ما فاهم والو، ما حافظ والو، وغتلف. donc هادشي اللي كاين بالنسبة لهادشي. à éviter انكم تديو معاكم يعني آلة حاسبه، راه ممنوعه. بالنسبة les téléphones الا دخلتو ديروا mode avion ولا طفيهم كاع، تجنبوا المشاكل، تجنبوهم، تجنبوا، ماشي تا يوقع اللي وقع عاد كتجيو تقولوا لي واش نديرو. راه العام اللي فات كيوصلوني ميساجات: انا راه حقا حصلوني كنغش، راه داو لي التليفون، انا راه هزوا لي التليفون صونا وانا ما كنغش وداروا لي حاله غش. donc à éviter، راه كيوقعوا بزاف بزاف ديال الحوايج، صافي كتلغى ورقتك. donc نطفي التليفون، ندير mode avion ولا كاع نعطيه لهم، نحطو لهم فوق البيرو، عاد نجلس ونخدم خدمتي، مين نسالي نهزو نمشي بحالي. au pire غادي ندير mode avion ولا غادي نطفيه. تكون معكم واحد الساعة اليد باش تشوفوا التوقيت، باش تشوفوا la gestion ديال le temps، ما تبقاوش نتوما مبرزطين شحال داز الوقت، شحال داز الوقت. من ناحية اخرى خذوا ادواتكم معاكم، ما تسناو حتى شي واحد تسلفوا منه ستيلو زرق، خذوا جوج ستيلويات، راه شحال من واحد كيحبس له ستيلو في وسط الورقة ولا شي حاجه. خذوا معاكم جوج ستيلويات، الادوات ديالكم معاكم، اي حاجة احتاجتوها راه معاكم. باش ما تبقاوش داك عطيني سلفني هذا à éviter. اي حاجة غادي تسبب لي المشاكل نهار تكون كلها تبرزطني ولا غتستريسيني نتجنبها. كونوا بكري، سيروا بكري باش ما تعطلوش، لان une fois كيبدا ال concours راه ما غاديش يدخلوك. تعطلتي راه صافي غادي يقول لك سير بحالك. donc مشيو بكري قبل كاع من الوقت، كونوا تما باش انكم ان شاء الله دوزوا في احسن الظروف ودوزوا مزيان ان شاء الله. donc هذا مجمل les conseils. اهم حاجة bien sûr تاخذوا معاكم la carte nationale ديالكم والورقة باش تسجلتوا النهار الاول، fiche de préinscription. كانت عندكم سكرينيه كتمشي السيبر وكيخرجها لك، اللي تلفات ليه يعاود دخل لل site ديال l'ISPITS ويخرجها بنفس الطريقة اللي تسجل، غير يدخل les informations ديالو غتطلع له داك الورقة ويخرجها من ال cyber. donc هذا ما كاين، هذوك جوج يعني la carte nationale هذيك الورقة راه ضروريين لا مهرب منهم بالنسبة لل concours، ضروريين باش انكم دوزوا ال concours. donc حاولوا انكم تاخذوهم معكم، bien sûr تكونوا مرتاحين، حاولوا éviter le stress، حيت الصراحة كاملين بينا كنتخلعوا، ولكن داك الخلعة راه غير كتستريسينا وغير كترونا وكنتلفوا. حاولوا راسكم، حاولوا ما امكن انكم تثقوا براسكم، تثقوا بالقدرات ديالكم، راكم قادرين ان شاء الله انكم دوزوا مزيان، قادرين انكم دوزوا في l'ISPITS كيما دازوا بزاف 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 ديال les promos، بزاف بزاف ديال des étudiants. donc الا كانت مقدره لك شي حاجة راه ما كاينش اللي غيحيدها لك، قدر لك شي حاجة راه ربي غيكتبها لك، راه يكتبها لك صافي. هادشي اللي كاين. الله يسر لكم الامور، الله يوفقكم. اي حاجة احتاجتوني je suis là. et bien sûr كيما قلت لكم غادي يكون واحد le live اللي غنجاوبكم على جميع الاسئلة ديالكم وغادي ننصحكم غادي بزاف الحوايج زوينين. donc نتمنى انكم تكونوا حاضرين غدا ان شاء الله مع 9:30 ديال الليل انستغرام. يلا تهلاو فراسكم، bon courage والله يسر لكم الامور. بسلامه.